السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جن کے ساتھ بھی کاروباری معاملات ہیں، کام نہیں ہے، یا کاروبار چلتے چلتے رک گیا ہے، یا کاروباری دیگر کوئی بھی مسائل ان کے ساتھ آ رہے ہوں، یا اسی طرح اچھا خاصا بنا ہوا کاروبار تباہ ہو گیا ہو، یا آپ کام کر رہے ہیں لیکن اس کا رزلٹ نہیں مل رہا، کاروبار آگے نہیں بڑھ رہا، تو ایسے اشخاص کے لیے یہ رقیہ بہت ہی زیادہ مؤثر ہے۔ وہ اس رقیے کو کاروبار والی جگہ پر چلائیں اور اپنے گھر میں رہ کر سنیں توجہ کے ساتھ۔ جو کاروبار کا اونر ہے وہ اس کو توجہ کے ساتھ سنیں انشاءاللہ۔ ھذا من فضل ربی، اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے وہ بند سے بند کاروبار، زنجیروں میں جکڑا گیا کاروبار ہی کیوں نہ ہو، اللہ رب العالمین ان زنجیروں کو توڑے گا انشاءاللہ۔ جو بھی شر اگر کاروبار والی جگہ پر کیا گیا ہوگا، اللہ رب العالمین اس شر کو بھی نیست و نابود کرے گا انشاءاللہ۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کرنی ہیں، گھر میں بیٹھ کر اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ مختصر سا رقیہ ہے، توجہ کے ساتھ سننا ہے انشاءاللہ، اور یہی رقیہ پھر کاروبار والی جگہ پر بآواز بلند چلانا ہے انشاءاللہ۔ اور 7 بیری کے پتے لے لینے ہیں، اس بیری کے پتوں کا پانی بنا لینا ہے، ابال لینے ہیں بیری کے پتے پانی میں ڈال کے۔ اس پانی کو آپ نے آیت الکرسی 21 دفعہ پڑھ کر اس میں آپ نے چاروں کونوں پر اس پانی کو کاروبار والی جگہ پہ چاروں کونوں میں چھڑکنا ہے انشاءاللہ۔ صبح شام 2 ٹائم اس پانی کو چھڑکنا ہے انشاءاللہ۔ ھذا من فضل ربی، انشاءاللہ پہلے دن سے ہی آپ کو رزلٹ نظر آ جائے گا انشاءاللہ۔ تو جو بھی سننا چاہ رہا ہے وہ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں انشاءاللہ۔ ہم رقیے کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة
والله يرزق من يشاء بغير حساب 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 والله يرزق من يشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا يسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها واشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالها نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولولا إذ
دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا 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 ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنتم تنطقون إنه الحق مثل ما أنكم تنطقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر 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 إنه بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله
إله إلا هو فأنا تؤفكون هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء الله لطيف بعباده يرزق من يشاء الله لطيف بعباده يرزق من يشاء الله لطيف بعباده الله لطيف بعباده الله لطيف بعباده يرزق من يشاء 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 وهو القوي العزيز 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 الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وهو القوي العزيز وهو القوي العزيز وهو القوي العزيز وهو القوي العظيم الله يبسط الرزق الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما وأعتدنا لها رزقا كريما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من يرزقكم من السماوات والأرض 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين ربي أني مغلوب فانتصر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما
حفظهما ولا يؤوده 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 حفظهما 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 ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.